وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم حبب إلينا الإيمان اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق وليها ومولاها يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم شكر الله يا الله تجب نظر مندمتي يا الله يا الله تعمد الذكر يا الله مركز مذهب مستريت يا الله الله عز وجل سمعت برامة مغفر يا الله تمام مطر مغفر يا الله يا الله رجنا ورات الغنا دين الغنا زنا وطنا صنا مرا سمعت برات نارا توبة برنا توبة قبول منظور يا الله أنا محمد الله مريك مغفر يا الله يا الله جنر غاتي يا حمد الله يا الله أنا شهيد الله مزار توبة برنا مغفر يا الله رحمت